اهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. اليوم جينا لسوق الحد باش نشوفوا الاجواء ديال عاشوراء، نشوفوا التعار، نشوفوا شحال من حاجة. المهم هذا برا ديال سوق الحد. المهم هنا كيكون هنا خاص غير مالين ال dessert، هانتوما كتشوفوا. المهم كاين هنا مالين ال dessert وكاين هنا بلايصه فين كيخرجوا الناس كيجلسوا. المهم صراحة كان واحد الجو رائع، كان بارد هنا البلاصة فين كيجلسوا الناس. المهم هذا هو سوق الحد هذا من المهم هذا هي الدخلة ديالو. كاين الباب الاول، الباب الثاني، الثالث، المهم كل باب منين كيدخلوا الناس. المهم خليكم مع هاد الاجواء باش تعرفوا الاثمنه ديال التعار. المهم كاين 20 درهم ديك الصغار، كاين 10 دراهم، كاينه 30 درهم، كاينه 50 درهم. المهم تشوفوا الاثمنه ديال التعاج وتشوفوا هاد المناظر، شو هاد النشاط. ان شاء الله يتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وان شاء الله غندخل لكم سوق الحد لداخل باش تشوفوا شحال من حاجة، تشوفوا الاثمنه ديال الفاكهة اللي غنشريو ان شاء الله يا ربي. المهم خليكم مع الفيديو ان شاء الله، نتمنى يعجبكم. دابا غندخلوا لسوق الحد لداخل. المهم دخلنا حنا من الباب الاولاني. المهم كتدخلي الباب الاولاني كتلقاي مالين هادشي كيبيعوا الزيت، كيبيعوا املو، كيبيعوا شحال من حاجة كيبيعوها. المهم كاينه اي حاجة هنا، كاين موالين الحوايج، موالين النقره، اي حاجة كاينه في هذا السوق. الصراحة سوق كبير بزاف، كنجيو ديما كنتقداو منه. هنا كاين عاوتاني موالين كيبيعو ديال الزعتر، كيبيعو ديال الاعشاب. صراحة سوق رائع جدا، اي حاجة حليتي عليها فما كتلقايها في هذا السوق هذا. دابا غنمشيو باش نشوفوا الاثمنه ديال الفاكهة. صراحة الانواع ديال الفاكهة بغيتها كاينه عند هذا السيد هذا. صراحة كاين تمر، اللوز، الكركاع، كرموس، اي حاجة حليتي عليها فمو كاين عند هذا السيد هذا. المهم اي حاجة بغيتيها كتشريها من عنده، كل حاجة بالثمن ديالها، كل واحد علاش قد راه كيشري الفاكهة. صراحة اي حاجة بغيتها كاينه عنده، والثمن صراحة شي حاجة مناسبة للجميع كاع الناس اللي كيتقداو من عنده. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا وفرجه ممتعة، وشكرا كاع الناس اللي كيخلوا لي message زوين واللي كيشجعوني باش نبقى نحط لكم فيديوهات يوميا. شكرا لكم بزاف، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو ان شاء الله ويعجب احبابكم الاصدقاء ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله. بحال هذيك بحال هذيك. ريحان. الشربيك. شي واحد يجيب بزاف. شدوها ولا ماما.